4 talks about voicing and consonants. طبعا احنا شرحنا باليونتات يعني unit 2 unit 3 talks about vowels يعني it concentrates on vowels. ركزنا على vowels, how we produce vowels, what are the articulators that are responsible for the protection of vowels. Now we will study consonants in details. راح نركز من هنا والشابترات الجاية على الconsonants. voicing and consonants. أهم صفة بالكونسونانتس هي الفويسنج، يعني الكونسونانتس الأصوات الصحيحة تنقسم قسمين، إما تكون voiced or voiceless. الفويسد هي أصوات مسموعة من نقولها يعني نسمعها، مثلا هسه عندي صوت الد، صوت الب، صوت الف، صوت الز، هاي الأصوات مسموعة. تلاحظون شلون الأصوات مسموعة واضحة. الفويسلس هي كلمة voiceless شنو يعني؟ voice وضعيف لها الإضافة suffix less. less إذا ضفناها إلى كلمة تنطي معنى يعني شلون سلبي. يعني شنو voiceless؟ يعني كأنما أصوات بدون صوت، يعني مو واضحة. لما نقول ب أصوات يعني مو هالقد واضحة، بيها aspiration، بيها voicing. أوكي مثلا عندنا ت، س، فرق ما بين س وز، س ز. أوكي اكو فرق ما بين الش والج. هاي لأن تونا دارسيهم هذين الأصوات، أوضح لكم يعني مثلا اكو فرق ما بين الب والب. شوفوا شلون الب والد وهاي الأصوات شلون واضحة، بينما الفويسز لا. فأهم صفة بالكونسونانتس هي الفويسنج. أوكي the first page talks about what? talks about the larynx. طبعا أهم عضو أو أهم articulator مسؤول عن consonants هو حيبلش منين؟ من اللارynx. أوكي من اللارynx الحنجرة. What is larynx؟ طبعا larynx have or has several important functions in speech. بالبداية it's main طبعا هذا general information for you، معلومات عامة لكم على ما تعرفون إنه اللارynx منين مصنوعة، منين متكونة. اللارynx هي مو bones، هي مو meat، لا هي عظام ولا هي لحم. it is what? it is a cartilage. شنو يعني cartilage؟ يعني غضاريف. أوكي غضاريف. ومنين متكونة؟ يعني الغضاريف الرئيسية مالتها. its main structure is made of cartilage, a material نعرفها a material that is similar to bone but less hard أقل صلابة. The larynx structure is made of two large cartilages. These are hollow and are attached to the top of the trachea. When we breathe, the air passes through the trachea and the larynx. Okay. أهم جزء بهذا البيج اللي لازم تركزون عليه إنه what is a vocal fold. طبعا vocal fold هي أصلها vocal cords. بالبداية درسناهم باليونت unit 2 vocal cords. هذا المصطلح القديم traditional term، المصطلح القديم. أما حاليا إحنا لا حنركز على شنو، ننطيه اسم آخر اللي هي vocal folds. vocal folds هي شنو؟ هي الحبال الصوتية. What is vocal folds؟ طبعا هنا تعريفها which are two thick flaps of muscle rather like a pair of lips. Okay, two thick flaps of muscle rather like a pair of lips. An older name of these is vocal cords. الاسم القديم لهم هو vocal cords. Okay. طبعا هنا حيقسم لنا vocal folds بيش تنتهي بالthyroid cartilage, and then we have الارتينويد cartilage وتفاصيل احنا أنا ما أريدها منكم هاي التفاصيل. أوكي. طبعا هنا إذا تشوفون الرسمة هنا هذه عندنا هي الفوكال فولدز. هذه هي الفوكال فولدز اللي مأشر عليها هنا وهنا. الفوكال فولدز هذني شنو؟ طبعا هي حبال صوتية. المسافة ما بين the distance between these vocal folds اسمها glottis. Okay, glottis. What is a glottis? Then if we want to know what is a glottis, here it is. Glottis is referred to the opening between the vocal folds. الأوبننج هنا طلاب، هذه الأوبننج هنا، هاي الأوبننج between the vocal folds شو يسموها؟ يسموها glottis. هسه حاليا راح ندرس الglottis، positions of the glottis، أماكن الglottis. هذني مطلوبات منكم. positions of the glottis حتكون إنه كم وحدة؟
طبعا هو شارح جوا كاتب بأنه if the vocal folds are apart we say that the glottis is open. إذا الجلوتس هن apart يعني مبتعدات عن بعض ف it is what? It is open. If they are pressed together إذا هن مطبوقات مع بعض it is what? It is closed. Okay? So we have 4 positions, 4 أماكن اللي هي wide apart. The vocal folds are wide apart for normal breathing and usually during voiceless consonants like p, f, s, etc. يعني wide apart شو وقت تكون الجلوتس when we are in normal breathing. يعني هسه حاليا احنا بنتنفس بصورة طبيعية ونتكلم بصورة طبيعية. الجلوتس مالتنا شكلهم يكون wide apart مبتعدات عن بعض بحيث الهواء تسمح للهواء أن يخرج ويصعد وينزل easily يعني بسهولة. أيضا في حالة الvoiceless consonants consonants مثل الف والتا والبا أيضا تكون الvoiceless wide apart. Neuroglots if air passed through the glottis when it is narrowed لما الهواء يخرج من الجلوتس when it is narrowed لما تكون ضيقة. narrow يعني ضيق. عندما تكون ضيقة the result is a what? النتيجة شنو؟ عندنا fricative sounds. الفريكاتيف sounds ينطونهم صوت يعني رمز هو simple هنا اللي هو ه صوت ال H. The sound is not very different from a widespread vowel. المهم شو يسموا هذا ال sound when air. إذا أنا أجيب لكم بالامتحان فراغات وأقول لكم when air escapes through a narrow glottis it makes a sound just like ه and it is called فراغ. It is called and you have to fill in the gap. شو يسموا هذا ال voice sound اللي just like ه شو يسموه ال voiceless glottal fricative. voiceless glottal fricative. Now we have the third position which is position for vocal fold vibration. شكلهم لما يكونون انمن في حالة اهتزاز when the edges of the vocal folds الإدجز يعني الحافات مال vocal folds الحبال الصوتية are touching each other. يعني شنو touching each other؟ يعني اكو تماس بيناتهم or nearly touching each other أو يعني إما يكونوا في حالة تماس أو في حالة قريبة من التماس. air passing through the glottis will usually cause vibration. الهواء مرة راح يطلع من الجلوتس when it is touching each other or nearly touching each other راح يسوي لنا vibration. اوكي لهنا that's it. we have also طبعا هن هذول الحالات الأربعة موجودات بهاي الصورة. the fourth position is vocal folds tightly closed. عندما تكون ال vocal folds فيها tightly closed جدا مطبوقات مع بعض. okay the vocal folds can be firmly pressed together مطبوقين بصورة يعني محكمة جدا so that air can't pass. إذا انطبقوا مع بعض الهواء مستحيل يطلع منهم. ما يسمح الهواء ما تسمح للهواء أن يخرج ف air can't pass between them. okay بهاي الحالة شو يسموها الglottal plosive or glottal stop. glottal plosive or glottal stop يعني شلون كأنما صوت ال هاي الحالة. okay الهواء ما يطلع. now we have respiration and voicing. respiration and voicing طبعا هذه كله شرح مفصل عن الهواء وعملية ال process of speaking شلون تصير. ننتقل مباشرة إلى this paragraph. if the vocal folds vibrate vibrate هذا اللي مأشر عليه we will hear. يقول إذا ال vocal folds vibrate اهتزوا we will hear the sound that we call voicing. حنسمع صوت. شنو اسم هذا الصوت؟ اسمه voicing or phonation نفس المعنى voicing or phonation. and there are many different sorts of voicing. عندنا ال voicing أنواع that we can produce. okay ال voicing اللي احنا ممكن ان نطلعه is different. why? think of these differences in the quality of your voice between singing shouting. يعني مثلا يقول انت اخذ مثال نفسك فرق بالvoicing الصوت لما يطلع منك when you are singing عندما تغني shouting تصرخ speaking quietly تتكلم بهدوء or think of the different voices you might use reading a story to young children. طبعا الفرق ما بين الأطفال الكبار ال young children ال old people ال men women.
أوكي، هاي الفروقات شرحتها لكم بالمحاضرة، قلت لكم شنو سبب هاي الفروقات. What is the cause for these differences. لما يكون عندنا اختلاف أكيد يكون عندنا سبب لهذا الاختلاف. What are these reasons? What are these causes? Now we have 4 points. هذين ال 4 points. السبب هو ال variations in intensity, variations in frequency, variations in quality. يعني ال variations in intensity بالحدة، اختلافات بالحدة. For example, we produce voicing with high intensity for shouting. Variations in frequency. If the vocal folds vibrate rapidly, the voicing is at high frequency. Okay? Variations in quality. We can produce different sounding voice qualities such as, for example, harsh, breathy, murmured, creaky, and so on. يعني هنا هناخذ ال voicing intonation شنو تعريفه؟ What are the differences in voicing and what are the causes for these differences. Okay, and then we will move to plosives. The first group of consonants is plosive. أول مجموعة للconsonants راح ندرسها هي شنو الplosives. الplosives تشمل لنا يا أصوات، يعني بالبداية الplosive تشمل لنا هاي الأصوات. البا خلي السرت قبل الكتاب. ب و ت والك، ب ب ت د ك ج. هذا الجروب هو يسموه what plosives. Why they call it a plosive? Now we will know. A plosive is a consonant articulation with the following characteristics. إلى هاي الصفات. First، طبعا قلت لكم منطينا A B C D ومنطينا ترقيم آخر، ترقيم اللاتيني جوا. قلت لكم اخذوا فقط الشرح بالبداية وعلى كل نقطة اسم الحالة جواها. مثلا the first phase، الحالة الأولى اللي هي هنا بدي أشرح لكم من أول خطوة إحنا شلون نلفظ البلوسيف. مثلا عندي صوت البا والبا شلون ألفظهم، صوت التا والدام، وهكذا. شنو الخطوات؟ The first one articulator is moved against another. أول شي one articulator is moved against another، يعني جزء حيتحرك باتجاه الآخر. articulator يشملون شنو قلنا لكم بالvocal cords، يشملون اللبس teeth tongue. بعد شنو المسؤول عن اللفظ مالتهم؟ هم هذا اللي قصده. or two articulators are moved against each other. مثلا one articulator يقول إذا في حالة جزء واحد مسؤول عن الكلام، مثلا صوت البا والبا، فقط اللبس المسؤول عنهم، فقط اللبس لما ينطبقون سوا حيطلعوا لي صوت البا والبا. فإذا one articulator is moved against another، واحد يتجه باتجاه الثاني كوننا صوت البا والبا، ويسموه شنو؟ يسموه bilabial لأن اللبس مسؤول عنه. or two articulators are moved against each other. two articulators شو يقصد بيها؟ مثلا عندي صوت التا والدا، التا والدا مسؤول عنهم two articulators اللي هم tongue والalveolar ridge. إذا عندنا two articulators مسؤولات، وبالتالي شو يسمون التا والدا؟ يسموهم alveolar. okay. or two articulators are moved against each other so as to form المن يتحركون باتجاه الآخر. ليش؟ على شنو؟ to form a structure، على مود يسوون إعاقة that allows no air to escape. that allows no air to escape، ما راح يسمحون الهواء أن يخرج من خلالهم. from the vocal tract. this structure is then total. شو يسموها هاي الحالة؟ جوا هنا يسمون هاي الحالة هي ال closing phase. okay. الحالة الثانية after this structure has been formed، تكون لنا هذا structure and air has been compressed behind it، والهواء انحبس بداخله أو خلفه. it is released، انطلق. اوكي، حينطلق الهواء، حينطلق. that is air is allowed to escape. هنا الهواء راح يسمح لهم أو السمح له بالخروج أو بالهروب. هاي الحالة أو الحالة شو يسموها؟ هي الفيز يعني حالة شو يسموها؟ يسموها الcompression phase. اوكي، compression phase. نجي إلى الحالة الثالثة if the air behind the structure is still under pressure. إذا كان الهواء اللي هذا اللي إحنا مسويه، يعني شلون نقول الإعاقة اللي إحنا مسويها بعده، إذا الهواء كان بعده موجود محبوس، when the plosive is released it is
probable that the escape of air will produce noise loud enough to be heard. راح تخرج لنا noise يعني الصوت عالي مسموع. شي يسموه هذا؟ يسموه plosive. اوكي plosive. هاي الحالة شي يسموها؟ يسموها release phase. يسموها release phase، حالة الانطلاق. Now we have the last phase, which is there may be voicing during part or all of the plosive articulation. ممكن يكون عندنا voicing. هاي الحالة اللي يسموها ال post release phase. Okay. English plosive. English has 6 plosive consonants. طلاب لما أدرس أنا أقول plosive، لما أدرس أقول fricative، fricates، هاي الأصوات اللي شرحناها من المحاضرة السابقة، معناتها أنا دا أقصد ال manner of articulation. manner of articulation أسلوب النطق بهاي الأصوات. يعني شنو أسلوب النطق؟ يعني أنا لما أقول plosive معناتها هاي أصوات انفجارية، أنا أحبس الهواء أطلقه مباشرة ب ب ت د، هاي الطريقة. لما أقول أصوات fricative اهتزازية معناتها إنه الهواء يخرج بممر ضيق جدا ويسبب لنا اهتزاز. لما أقول س ز ذ، هاي أصوات vibration بيها اهتزازية. fricates نفس الشيء. فعندي شنو أني عندي هذه manner of articulation. لما قلت لكم أنا أقسم الكونسونانتس إلى مجاميع plosive، طبعا سوري، أقسم الكونسونانتس أو أنطي صفات الكونسونانتس حسب ال place of articulation، manner of articulation و voicing. ال place قلنا مثلا هذا الصوت بيش أنطقه أني بالتو lips، يعني شنو اسمه؟ يعني اسمه bilabial. هذا الصوت التا والدا بيش أنطقه بالتانج والالفيلارج، إذا اسمه alveolar. هاي لما أدرس هيج أشياء معناتها أنا دا أدرس ال place of articulation، مكان النطق. لكن لما أنا أقول عن هذا النوع fricative، هذا النوع fricates، هذا النوع plosive، أنا دا أدرس المانر، الأسلوب مال النطق. والفويسنج بقت هاي واضحة. الفويسنج إنه هذا الصوت يخرج من خلاله فويس مسموع لو ما يخرج. إذا يخرج فويس مسموع معناته هو voiced. مثلا عندنا ز، عندنا الف، عندنا الب د، هاي voiced. لكن إذا ما خرج منها voice إذا هي voiceless. أوكي، مثل إيش؟ مثل ب، الت، الس، الش، وهكذا. أوكي. So English has 6 plosive consonants اللي هي البيتا د ك ج. the glottal أوكي ضعفوها ما بيها تفاصيل هنا. طبعا هنا أنا كاتب لكم بأنه التا والدا are alveolar. قلنا ليش alveolar؟ باعتبار احنا هسه عبرنا هاي السالفة مال ليش هذا alveolar، ليش يسموه هذا bilabial alveolar، لأن عندنا التانج وذا alveolarage، الأصوات تطلع لنا اسمها alveolar like تا دا. وأكو بعد أصوات هسه راح ندرسها بunit 6. وأيضا عندنا البا والبا are bilabial. ليش bilabial؟ لأن because the two lips are responsible for the pronunciation. ال two lips هن المسؤولات. وعندنا الكي جي are velar. ليش velar؟ لأن عندنا ال back of the tongue is in contact with the palate، بالتحديد ال soft palate. ال back of the tongue الجزء الخلفي من اللسان يكون بتماس مع اللثة الناعمة اللي هي اسمها soft palate. أوكي، واللي اسمها بالإنجليزي velum. الأصوات اللي تطلع منها يسموها velar consonants. أوكي. طبعا هنا يجي حيقول بأنه the plosives p t k are voiceless. Okay, the plosives p t k are always voiceless while b d g are sometimes full voiced. Okay. Also we have all 6 plosives can occur. بالنسبة للمكان اللي يجون بيه، طبعا طلاب هذا قلت لكم احنا هذا الموضوع ندرس ان شاء الله unit 8، موضوع السيلابل، مقاطع الكلمة. بالنسبة للصوت سوري الكلمة عندنا consonant vowel consonant مو هيك القاعدة قلت لكم عليها. فبالنسبة للبلوسيف بيقول all 6 plosives can occur، ممكن أن يجون at the beginning of a word، ممكن يجون بالبداية مال الكلمة، ما عندنا مشكلة. البي تجي بالبداية، التي تجي بالبداية، الدي كلهم يجون بالبداية، ماكو أي تقييد عليهم. يعني بالبداية شو يسموه بالصوت؟ يسموه initial position between other sounds، أو ممكن يجون بالوسط نسموها medial،
أو يجون at the end of a word يسموها final. okay. also we have نجي للأهم feature in voices sounds. أهم صفة بالvoices هي الأسبريشن. شنو يعني aspiration طلاب؟ الأسبريشن قلنا طبعا تعريفها موجود هنا. a period during which a period during which air escapes through the vocal folds making a sound like he. منو هذه الأسبريشن. لما قلت لكم عندنا مثلا الفنيم ب ينقسم إلى aspirated و unaspirated. هو أصلا aspiration شنو؟ يقول aspiration هي فترة من أنا ألفظ صوت معين، مثلا صوت الب ب ت ك، من ألفظ هاي الأصوات حيطلع عندي صوت. أوكي، صوت يشبه صوت الها. صوت الها جربوها هسه حاليا، جربوها ب حيطلع هوا. هذا الهوا يشبه صوت الها، هذا يسموه aspiration. ليش أنا أحطن على من أشرح لكم على السبورة وأخليكم على الصوت مثلا الب والت والك، أخلي صوت، أخلي رمز H، حرف H صغير، معناته هذا aspiration. هو هذا اللي انتو عمقتوها للسالفة وكبرتوها. طبعا أني أوقف الفيديو وأفتحه كل شوية لين يعني according to the situation behind me. Okay. So we say that aspiration is a period during which air escapes through the vocal folds making a sound just like he. هنا هذا اللي أنا أريده من هاي البيج كله، أريد هذا التعريف مال الاسبريشن. أنا بدي أعرف شنو. طبعا درسنا إحنا بيونت 5 الفونيمز وقلنا بأنه الأصوات كلهم لما أجي أطبق عليهم القواعد نسميهم فونيم. هسه أنا من ألفظ الأصوات أقولن ب ب ت د ك ج، من ألفظهم أني أنتو تسمعوهم اسمهم phone just like the word phone يعني هاتف phone. هاي من ألفظها وأنت تسمعه هذا phone. إلى علاقة بالphonetics. الphonetics إلى علاقة بالprediction of speech sounds. يعني أنا من أقول phonetics معناته prediction، يعني أنا جاي أدرس شلون إحنا نلفظ. أوكي، الphone إلى علاقة بالphonetics. أنا لما أجي أكتب هذا الphone أكتبه بالورقة وأجي أطبق عليه قواعد، أوكي، أو أطبق عليه إنه هذا الصوت يكون aspirated هذا unaspirated، من أجي أطبق عليه الرولز حيسمى اسم آخر اللي هو الفنيم. إذا عندي أنا مثلا فنيم ب إلى two ways of pronunciation. ممكن يكون كل فنيم إلى طريقتين لللفظ. أوكي، طريقتين لللفظ. أحيانا يكون aspirated، أحيانا يكون unaspirated، أحيانا يكون بي aspiration، أحيانا ما بي. شو وقت يكون بي، شو وقت ما بي. فعندي قواعد لازم نتبعها. أوكي، مثلا عندي أني إذا أريد أقول البا aspirated، إيش وقت يكون aspirated؟ لما يكون when it comes initially، لما يجي طبعا منو aspirated طلاب؟ aspirated sounds فقط voices، فقط voices، يعني فقط البا ت والك، يعني voices consonants. voiceless consonants فقط هم يكونون إما aspirated أو unaspirated. الvoiced ما تنطبق عليهم هاي القاعدة. أوكي، ما تنطبق عليهم هاي القاعدة، فقط voiceless consonants. وجاي أقول consonants، ما جاي أحدد plosive أو fricative أو fricates، لا، دا أقولن voiceless consonants. ممكن هذا الكونسوننت يكون plosive، ممكن يكون fricative، ممكن يكون fricate. أوكي، فأنا دا أقول voiceless consonants in general. الvoiced منا علاقة بيهم. اوكي، هسه اول شيء اخذنا ابسط مثال هو الب. قلنا be aspirated و be unaspirated. ايش وقت يكون voiceless consonant aspirated؟ when it comes initially، لما يجي بالبداية. when it is preceded when it is followed by what؟ by a stress vowel، يعني يجي وراه stress vowel. شو يقصد بالstress vowel؟ مثلا عندنا، لحظة، هذه الملزمة اللي أنا شرحت لكم إياهن. قلنا ال aspirated when they come at the beginning of the syllable، لما يجون بداية الكلمة. syllable يعني الword، المقطع. أوكي، initial يعني and occur before، ويقع before، قبل stressed vowel، قبل صوت. يعني vowel شبيه اللفظة يكون مركز. مثلا عندنا كلمة pin، آخر مثال pin. مثلا عندنا صوت البن، pin
إن دا شنو أركز على صوت العلة الفاول هنا اجى قوي بن تلاحظون. فهنا هذا يسموه لما أنا أركز على الصوت العلة يسموه ستريس فاول. فهي تكون الفويس الاسبريتد sounds يكونون aspirated شو وقت لما يكونون initial بالبداية and when they occur before a stressed vowel. اوكي. وقلنا ال aspiration is represented by the simple ه. شلون أبين أنه أنا أريد أقول إنه هذا بي aspiration؟ أخلي صوت الهاء اللي هنا هذا oh it becomes larger. anyway when أنت يعني نكتب شنو؟ نكتب H صوت حرف ال H صغير فوق الصوت مثل ما أنا شارحة هنا. زين. طبعا واحد من زملائكم سألني قال لي ست إنه هذني تعاريف الاسبريشن. هذني مو تعريف الاسبريشن. الاسبريشن تعريفه بالكتاب أشرته لكم، أما هذني شو وقت يكون aspirated كاتبه بالشرح وش وقت يكون unaspirated number 2. فمثلا عندي أمثلة. عندنا صوت الت in T aspirated. ليش؟ مثلا أنا أجيب لكم كلمة T وأقول لكم سووا لي إياها يعني transcribe it phonetically. قلنا phonetically بهاي الطريقة. شلون هسه موجودة يمكم تخلوا لي between two square brackets يعني مربعين أقواس مربع 2 وتعطوني التفاصيل على كل صوت شي يصير فيه. أوكي. فعندي هسه T من تريد ترسموا لي إياها phonetically. هنا T تجي تشوف تقول هذه aspirated or unaspirated. أطبق عليها القاعدة. القاعدة تقول voice this consonants. voice this consonants إذا أجوا بالبداية وإجا وراهم مباشرة a stress vowel هم aspirated. أشوف التي جت بالبداية. طبعا طلاب أنا من أجي أقولكم يعني طبقوا القاعدة ارسموا لي إياها صوتيا وشوفوا القاعدة، لأن إحنا ما نمشي على كلمة، إحنا نمشي على الرسم الصوتي أو الرمز الصوتي. الرسم الصوتي أو الرمز الصوتي انت السيم يعني نمشي عليهم. يعني أنا أجي أسويها صوتيا على مود أعرف هي القاعدة مطبقة عليها أو لا. وبعدين أبدي أضيف حرف ال H، أضيف مثلا شغلات ثانية. فهسه تي رسمتهم تي ت اجا وراها اللونج E. أوكي. اجا وراها شنو؟ لونج E. فهنا بهاي الحالة اجت بالبداية وجا وراها ستريس فاول، إذن هي aspirated. مباشرة أخلي حرف ال H فوقها بمعنى إنه هي aspirated. كلمة till أيضا نفس الشيء aspirated. الك عندنا كلمة kill همات aspirated. الب كلمة pin أيضا aspirated. زين. unaspirated voiceless consonants شو وقت يجون؟ when they occur at the end of a syllable. لما يجون نهاية السيلابل at the end of a syllable and are not followed by a vowel وما يجي وراهم vowel and when they are preceded by s. يعني 3 قواعد صارت لنا. يعني عندي unaspirated إذا أجا بالنهاية، إذا سبق بS، وإذا ما أجا وراه stress vowel إذن هو شنو؟ إذن هو unaspirated. نفسها قاعدة الأسبريتد وأضيف يعني أنطي العكس مالتها. هنا أنا أسبريتد لأن إجا بالبداية، هنا أن أسبريتد لأن إجا بالنهاية، هنا أنا أسبريتد لأن إجا وراه ستريس فاول، هنا أنا أن أسبريتد لأن ما إجا وراه ستريس فاول. ويبقى عندنا القاعدة الثالثة اللي هي إنه إذا سبق بأس يصير أن أسبريتد. أوكي. يعني عندي كلمة eat قارنوها بكلمة تي. شوف التي شلون إجتي، شوف الإيت شلون إجتي. فإيت التي هنا ت هنا أن أسبريتد. كلمة still الت هنا unaspirated. ليش؟ لأن سبقت بS. spin أيضا unaspirated. ليش؟ لأن سبقت بS كذلك. آخر فقرة باليونت جت يعني it talks about Fortis and lenis. قلنا Fortis consonants هم voiceless consonants والlenis هم voiced. بعدين إن شاء الله بيونت 6 حنشرح الفورتس يعني in detail ونشوف يعني شنو فورتس شنو but يعني shortly مختصرا إنه الفورتس هو الصوت يعني الساوند when we pronounce it with strong power يعني strong in a strong way. نطقها strongly عكس الب تنطق شنو weakly. أوكي. اللينس يعني weak. هنا عندنا هذا الجدول دائما هو يقسم لكم الكونسونانتس
حسب ال place of articulation، وهنا ال voiced وال voiceless يعني ال voicing. أوكي، فأني هسه إذا أريد أدرس إذا أريد أدرس شنو؟ إذا أريد أدرس ال consonants. هسه إحنا عرفنا إحنا إذا أردنا ندرس ال vowels قلنا ندرسهم ال vowels حسب ال vertical distance، المسافة ما بين اللثة ال hard palate وال tongue. ندرس حسب ال part of the tongue whether it is back or front. أيضا ندرس حسب اللبس إذا هي rounded separate. زين ال consonants أنا شلون حدرسها؟ قلت لكم شرحت لكم بالمحاضرة إن ال consonants ندرسها آخر فقرة هسه في الملزمة حسب 3 أجزاء اللي هي ال place of articulation، manner of articulation وال voicing. هاي ال3 نقاط حنطبقها على كل ال consonants اللي راح ندرسهم، مو فقط ال plosives، ال fricatives، ال fricates والبقية. النيزلز راح ندرسها lateral، nasal صوت الما والنا والإنج، lateral صوت اللا وهكذا. فشكو consonant من أريد أنطي features مالته حشرحهم حسب ال place of articulation، شلون أنا نطقت بيه، أي articulator مسؤول عنه which one. مثلا ال P وال B bilabial two lips مسؤولات عنه، T وال D alveolar الtongue وال alveolar ridge مسؤول عنه، K و G velar لأن ال palate soft palate وال tongue هم المسؤولين عنه. هاي إذا كنت أدرسهم place of articulation. in manner of articulation هم شنو نوعهم؟ هاي شرحتهم بداية الفيديو شنو نوعهم. هنا نوعهم هم plosive. النوع الثالث ال voicing، إما voiced or voiceless. ب ت ك voiceless، إما ال ب وال د وال ج voiced. أوكي voiced. أيضا هنا هالملزمة اللي نزلتكم إياها شنو اللي بيها مهم بعد. طبعا الاسبريشن تعريفه هذا فوق. الفونيمز، الفونيمز هو يونت 5 بس هنا أعطيكم مقدمة عنه. قلنا الفونيمز هو شنو تعريفه are distinct units of a sound in a specified language that distinguish one word from another. okay for example عندنا البا والبا والدا وكل الأصوات هم هذول فونيمز يميزنا كلمة عن أخرى. مثلا نفس الكلمة بس أغير الفونيم، مثلا أخلي بدل bad عندنا pad أخلي بدل الد ت صارت بات تغير المعنى تماما، أو أغير بدل الب أخلي ب أيضا بات تغير المعنى تماما. فالفونيم هو distinct unit، الجزء يعني المميز اللي يميزنا كلمة عن أخرى. when we pronounce the sound it is called phone. هذا اللي قلت لكم عنه من ساعة، أنا لما ألفظ الصوت هو phone اللي علاقة بشنو بالphonetics، يعني phone speaking يعني it is related to phonetics. while when we apply the rules لما نطبق القواعد of pronunciation قواعد اللفظ on the phone على هذا الصوت اللي طلع it is called phoneme writing يعني and it is related to what to phonology. أيضا الفونيم هسه راح ندرسه بيونت 5 إنه هو abstract unit، وعرفنا يعني شرحت لكم شنو يعني abstract unit. إن شاء الله هسه نشرح لكم باليونت 5. okay there are two ways of transcription. عندنا two ways ولو هذين إلهم علاقة باليونت 5. قلنا phonetic transcription هسه إن شاء الله أشرح لكم بيونت 5 على مود تصير شلون عندكم related ideas.